سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. انا ça va الحمد لله. la vidéo تاع نهار اليوم راح نحكي لكم فيها على بعض من المنتجات الجزائرية وراح نعطيكم رايي بكل صراحة. بلي Kaliderm مخرجه بزاف منتجات، من بينها هذو زوج، المقشر والماسك. اول حاجة البنات نهضروا على المقشر، يعني نهضروا كيما نقولك نهضروا شوية ونفهموا بزاف، surtout اللي بشرتهم حساسة ما ننصحش بيها، parce que علاه؟ فيه عطر وفيه الكحول و même temps شغل الحبيبات تاعه قاصحين على البشرة، سما غادي يجرح لك la peau تاعك. انا ما خرجش عليا، دار لي بزاف حبوب في وجهي، سما ما ننصحش به البنات، يعني حقيقة ما ننصحش به. وبالنسبة لل masque، même si même ال masque وما عجبنيش، parce que علاه؟ كي ديروا في البشرة تاعكم من كثرة اللي جاي حار وكاع ويحرق عبك، انا عينيا دمعوا، ما على باليش على est-ce que عينيا حس، ما فهمتش. l'essentiel انا كي كنت نديرها في البشرة تاعي، اقسم لك بالله يا البنات غير عينيا قعدوا يدمعوا من كثرة اللي حار. سما كيفاه تركيبه كيما هكا قاصحة تندار في الوجه؟ يعني غير منطقي، يعني logiquement ما يندارش في الوجه. donc البنات ما على باليش، كاين بزاف شفتهم ينصحوا به ويقول لك شباب وخرج لنا على la peau تاعنا، وهي finalement مجرد اشاعات، مجرد راكم عارفين تاع مواقع التواصل يهضروا بلا ما ندخلوا في les détails. mais البنات انا يعني مع كل احتراماتي ليهم، mais اللي بشرتهم حساسة و sensible ما ننصحش به. بالنسبة لهادو البنات الكريمات تاع les مانوراس، je pense كامل شفتوهم في des pages. Voilà البنات، هما جايين كريمات خفاف، جاية القوام تاعها جاي كريمي، الريحة تاعه même جاية خفيفة. بالنسبة للبنات الريحة تبقى des goûts، كل وحده واش يعجبها. انا يعجبني هذاك الزاوج، الريحة جاية تاعه on dirait ريحه تاع خيار وكاع، الريحة خفيفة. حاجة واحدة اخرى البنات عجبتني، c'est que تدو قطرة هكا وتدمجوها هكا في المنطقة تاع les aisselles، غادي تكشول تولي بزاف، يعني مقارنة بال packaging تاعها صغيرة، هذه حاجة مليحة. الحاجة اللي عجبتني تانيك جاي طبيعي naturel، يعني ماهوش فيه كحول ولا فيه عطر ولا سما. كي غادي ديريه في les aisselles، الحاجة الاولى ما غاديش يكحل هذيك المنطقة. الحاجة الزوجة قلنا الكريم تاعها جاي قوامه كريمي، سما غادي يرطب هذيك البلاصة ما تبقاش ناشفة. الحاجة الثالثة كما قلنا هو naturel، سما يوالم بزاف كاع انواع البشرة، surtout اللي يكون عندها حساسية في هذيك البلاصة بعد ازالة الشعر، كاين اللي تنجرح، كاين اللي يكون عندها l'essentiel يكون عندك اي عفسه منهم في هذيك المنطقة تقدري تستخدميه normal، parce que هو كيما قلت لكم حاجة طبيعية. سما في هاد العفسة عجبني بزاف بزاف. والريحه تاع البنات جاية خفيفة، هو يعني يكون جو شوفوا يعني انه ينحي العرق ولا ما ينحيش في هاد العفسة، ما ينحيش، mais شغل العرق تاعكم يعود نظيف، تعود في هذيك الريحة البنينه. كاين بزاف بنات يعرقوا بصح هذاك العرق شغل الريحة تاعها جاية قاصحة، وراكم عارفين البنات. بالنسبة لمجموعة فليكس البنات، فيهم بزاف انواع، فيهم تاع الكيوي، يعني كل وحده واش تبغي، فيهم تاع الكيوي، فيهم تاع الفراوله، فيهم هذا تاع الكراميل، فيهم بزاف انواع، يعني كل وحده وتخير ال goût اللي تبغيه. بالنسبة للبنات هذا ال gel douche الاستعمال تاعه je pense يندار في المشطه برك، parce que علاه؟ الريحة تاعه جاية شوية قاصحة، parce que كيما تشوفوا مخدوم بالكراميل. الحاجة اللي عجبتني البنات كيما قلت لكم قبيلة، قلت لكم les gels douche خيرو يا sans parabène يا و sans parfum، يعني هذا ما فيه كاع، ما فيه حتى عفسه من هاد الصوالح. مقارنة بال prix تاعه normalement يدير 20 mille برك، وال packaging تاعه même si كبيرة، سما هذه عفسه شابه. في هاد العفسة عجبتني c'est que يعني حاجة طبيعية. الحاجة اللي عجبتني البنات c'est que يفكرنا بريحه بكري، ريحه الكابريز وكاع، surtout البنات اللي يبغوا هذا الروائح القاصحين، كراميل كابريز، هذا غادي يولمكم بزاف. ال gel douche البنات الزاوج اللي هو سواليز. Bon البنات هاد la gamme خرجت، يعني ما عندهاش بزاف من اللي خرجت je pense. الحاجة اللي عجبتني البنات اللي هي ال packaging. الحاجة الاولى القرعة تاعها جاية شوية كبيرة، يعني تهز بزاف، سما تشد لك le minimum تشد لك 3 شهور. voilà هذه حاجة شابه اللي هي القرعة تاعها هزه الله يبارك بزاف. الحاجة الثانية الريحة تاعها عجبتني. voilà الريحة تاع البنات دايرة كيما الريحة تاع الشوينغوم، الريحة تاع الكوجاك هذيك تاع الحلوة هذيك تاع بكري. Bon سما من الريحة تاعها يعني هذا يندار في الصيف. الحاجة اللي عجبتني القوام تاعه خفيف سما و même sec شغل يخلي ال corps تاعك رطب. حاجة واحدة اخرى عجبتني فيه البنات c'est que يوالم يعني كاع انواع البشرة. شوفوا البنات surtout اللي عندهم حبوب في ظهرهم ولا حبوب في يديهم، حاولوا le maximum يتدو gel douche تاع les bébés، يتدو les gels douche اللي جايين sans parfum sans parabène، يعني يكونوا حاجة ما فيهاش عطر، حاجة ما فيهاش كحول. ما غاد دوك كاين اللي يكون عندها حب في ظهرها، كاين اللي شغل جلدها حساس كاع، هي ما يولموهاش كاع انواع les gels douche. سما البنات كي تروحوا تشرو شرو حاجة ما فيهاش عطر وما فيهاش كحول، هذه عفسه.